logiciel qui est installé, je vois la première, ou bien donc voilà le premier logiciel, je vois non. Donc l'informatique partagée en deux parties, partie logicielle et partie matérielle. Avant d'expliquer pour la partie logicielle, il faut bien connaître qu'est-ce que ça veut dire la partie matérielle. Je veux acheter le PC. شنو هو داك لو بي سي دو بيرو. انا منين غنمشي نشري داك البي سي دو بيرو خاصني دافونس نكون عارفه لي كاركتيرستيك ديالو شنو هما. انا بي سي غيحطوا لي هذا كيدير 3000 درهم، هذا 5000، هذا 7000، هذا 10000 درهم. مي علاش واحد داير 4000 وواحد داير مليون؟ شنو هو الفرق؟ الفرق فين كاين؟ في المهمه واللي هي تري امبورطون. عقلوا عليها ملي تنهضروا على لابارتي ماتيريال. اول حاجه خصني نعرف هي لا configuration. D'accord? هي لا configuration. Qu'est-ce que ça veut dire la configuration? شنو هي de la configuration? Il faut bien, d'accord, connaître les trois essentiels points pour la configuration. شنو اول حاجه d'accord كنعرفوا le processeur. Oui, parmi les choses c'est là le pros. Donc qu'est-ce que ça veut dire le pros? Le processeur. Le pros هو لو بروسيسور. شنو هو لو بروسيسور؟ كيقولوا ليه البروس. دونك هنايا بالطرج لابريفياسيون ديالو. اش كنقصدوا به؟ هو العقل، هو لو سيرفو ديال لورديناتور. شنو هو العقل ولا لو سيرفو ديال لورديناتور؟ ملي غنقولوا نسبه الذكاء كتختلف من شخص لاخر. اذا داك اللي داير 3000 درهم شويه ناقص، اللي داير 4000 درهم زايد شويه، اللي داير مليون راه الاخر لا جينيراسيون الاخر، يعني زعما لا كونفيغوراسيون بلو ديفلوبي. دونك ملي تنقولوا لو بروسيسور سيتادير تنهضروا على لو سيرفو ديال لورديناتور، على الدماغ ديال لورديناتور. باغمي لي شوز اللي كاينين دابا حاليا لهاد لي كونفيغ، دابا كيقول لك عندي بيسي بورطابل اي 3 اي 5 اي 7 لا جينيراسيون. دونك هذيك اي 3 اي 5 عندي اي 3. ملي تنقول انا اي 3 راه عنده واحد لا كونفيغوراسيون ديتيرميني. دونك واحد لا موين نقولوا دابا داير 4000 درهم 3500. عندي اي 5 اي 5 مثلا واحد 5000 درهم تقريبا هكذا. عندي اي 7 كيوصل مثلا 7000 درهم اي كيف. دونك هذيك اي 7 اي 5 شنو هي؟ هو لو سيرفو باش كيعرفوهم هما شنو هما. ملي غتقلبوا عليهم تشوفوا في جوجل غتقول لك اي 3 يعطيك لي كاركتيرستيك زعما شحال ديال لا فيتيس ديالو بوغ بيان كومبروندر لي زانفورماسيون. غندوزو الثاني شنو قالت لينا في لا رام. هاد لا رام فوالا لا فيتيس ديال هذا راه جهاز، هذا اللي كنقولوا حنايا البروسيسور هو آلة كي قالت لينا امينه اجهزه. جهاز داير بحال هكذا كيتركب واحد الجهاز مهم بروس. هذا كيكون لاصق فين؟ كيكون لاصق في لاكارت ميم. وي هو الموديل؟ لا هذاك بوه هذاك اكسترن، هذاك شي حاجه اللي حنا كنشريوها كنزيدوها للورديناتور. نو سي با الموديل. هذا البروس كيكون لاصق فين؟ في لاكارت ميم. شنو هي لاكارت ميم؟ راه هي لورديناتور اللي كيكون المهم مربع. دابا نوريه لكم منين غنوصلوا حنا للمانتونونس لا بارتي ديال المانتونونس غنشوفوها ان شاء الله. لا رام حتى هو داير بحال هكذا. لا رام هي لا فيتيس، هي واحد الجهاز حتى هو واحد لاباغاي. هذاك الجهاز كيلصق حتى هو في لاكارت ميم، حتى هو كيلصق داير تقريبا بحال هكا طويل. هذا مربع والاخر طويل، عنده واحد السنينات هنا والاخر عنده سنينات لتحت باش كيتخشى في لاكارت ميم. هاد لا رام هي لا فيتيس، السرعه ديال نقل المعلومات. نعطيها لكم بالمثال ديال انا قلنا حنا البروسيسور هو لو سيرفو هو الدماغ ياك. لا رام هي السياله العصبيه. عقلتوا على السياله العصبيه لي سيونتيفيك؟ هذيك لا فيتيس بور ترانسميتر لي زانفورماسيون، السرعه ديال نقل المعلومات. دونك انا مثلا كاستي دي حسيت بالالم، دونك انا الوقت كتمشي للدماغ وكتعطيكها فوالا الجهاز داكوغ العصبي كيدير واحد رد فعل كدير هكا راه كتوعد. دونك علاش؟ انني راه وصل ليا الميساج للدماغ كو ان راه وصل. دونك هذيك لا فيتيس ديال ترانسميتر ديال لي زانفورماسيون. عندنا من غير لا رام الاخرانيه اللي مهمه سي لو ديسك دور. شنو هو لو ديسك دور؟ هو الستوكاج، هو البلاصه فين كنخزنوا المعلومات. كاين اللي تبارك الله كيقرا من الصباح كيدخل من 8 كيخرج حتى ل 6 4 السوايع، كيدخل عند الفرنسيه كيعقل، كيدخل عند المات كيعقل كبير، وكاين عنده دونك لو ستوكاج ديالو كيشد. وكاين اللي فوالا كيقرا عند جوج الاساتذه وكيحسب راسو راه ما بقاش كيكابطي واصلا، وكاين اللي المعلومات ديالو تيعمر. دونك هذا ملي تنقولوا حنا غالبا البورطابل انا راه ما بقاش كيسجل لي فوطو، ما خصني نخوي. اذا اشنا هو قد ما تكون لو ستوكاج كبير قد ما الثمن ديال لورديناتور حتى هو كيتزاد. داكور. دونك قبل ما نشريو حنا داك لورديناتور خاصنا نسولو على هاد 3 الحوايج.
هادو الا كانوا لا جينيراسيون طالعه اوتوماتيكمون لو بري حتى هو راه غادي يكون طالع. دونك هذا ماتيريال غندوزو. هذا فين كاين؟ هادو كاملين كاينين في هادي، هادو اللي هضرت عليهم دابا كاينين هنا غير بحال افليني البروسيسور والبارير اللي هي رام لا رام، وهذاك الديسك ديال كلهم كاينين داخلين غير في هذا، ما عندهم علاقه بالإكران والكلافي والاخر. هادو فين كاينين؟ هاد الثلاثه بهم كيكونوا في لونيتي، هذه كتسمى اش؟ سونترال، كتسمى لونيتي سونترال. هاد الثلاثه بهم كيكونوا. عاد باش كنشوفوا لي زاكسيسوار، هذوك لي زاكسيسوار الاخرين اش كيتسماو؟ دوك الاجهزه اللي قالت لنا امينه كيتسماو لي بيريفيريك، عقلوا عليهم هادو كلمات اللي خصكم تعرفوهم. دونك كيتسماو ممكن طيحوا في هاد الكيسيون جو سي با. مثلا واحد لا سوسيتي ديال لانفورماتيك الا بوزيون دي زوبيراتور ضروري غيديروا لكم انتروتيان في كومون دي في الموديل ديال لانفورماتيك. غيقول لك il faut par exemple c'était les périphériques liés avec l'ordinateur. شنو هما لي بيريفيريك اللي كنقولوا PH ماشي بإف بيريفيريك. دونك هاد لي بيريفيريك شكون هما؟ وي المكونات. وي المكونات اللي كيكونوا هما اجهزه، تا هما هادو الاجهزه. شنو هما هاد لي بيريفيريك؟ عندنا لا سوري وي دونك وي سي لو كلافيي ليكران اي لوكران. وليكران اش كتسمى؟ عندها سميتها لو مونيتور. الا لقيتو مونيتور راه كيقصدوا بها هي ليكران ديال لورديناتور، داكور؟ ليكران او بيان لو مونيتور. لا سمعتو شي واحد تيقول مونيتور تقولوا له عمرنا ما سمعناه ولا شفناه، داكور؟ لو مونيتور سيتادير ليكران. دونك هذا بارتي لوجيسيال. الجهاز شنو سميتو؟ فين كلافي هي اللي قلت كتبتها لكم. لونيتي سونترال هي اللي هضرنا على فيها ثلاثه، هي كتبتها هي لونيتي سونترال. هذيك بوحديتها اللي محطوطه فوق منها ليكران. هذوك اللي شوفوا اللي كيكونوا ناعسين، دابا نهضروا على ناعسين وواقفين. عندنا وحدين ناعسين دابا، شحال من وحده؟ كلهم ناعسين الا واحد هذاك اللي فيه امينه. دابا هاد اللي ناعسين كيتسموا ديسكتوب، عقلوا عليها حتى هي. شوف غايقول لك الريسبونسابل دخلتو لديك الشركه نتوما كتبيعوا يشريو الماتيريال فوق، يقول لك الفو كوموندي 10 يونيتي ها ديسكتوب. شوف لك ديسكتوب. دونك عندنا يونيتي، هاد اليونيتي سونترال فيها جوج الانواع، فيها ديسك توب. وشي السؤال اللي سولت راه داكور مهم، هذه ما رديناش ليها حنا نقولوا. يقول لك كوموندي 10 ديال لي زونيتي ديسكتوب ولا 10 و5 تور. شنو هي تور؟ تور هي اللي واقفين. دونك فوالا كوم هذيك لونيتي واقفه كيسميوها لونيتي سونترال تور. تقول لي بغيت اورديناتور يقول لك بي سي دو بيرو، يقول لك فوالا واش بغيتيه تور ولا ديسكتوب. واش بغيتيه تور كيقول شنو هي تور ولا ديسكتوب واش كيقصد؟ راه بغا يقول لك واش بغيتيه ناعس ولا واقف. واش نتيا البيرو اللي عندك باغا تحطيه فيه عندك لاسباس انك تحطيه على شكل يكون ناعس ولا يكون واقف، داكور؟ واقف كيتسمى تور، وناعس هذوك اللي محطوطين اوريزونتال كيتسمى ديسكتوب. دونك غادي نرجعوا لي بيريفيريك. شنو هما لي بيريفيريك ديال لورديناتور ولا ديال لو بي سي دو بيرو؟ كتكون عندنا لا سوري وكيكون عندنا لو كلافيي. La souris et le clavier, ce sont des périphériques et l'écran aussi. Ce sont des périphériques, la souris et le clavier. C'est bon. La souris et le clavier, ce sont des périphériques d'entrée. D'entrée. شنو هي d'entrée؟ كندخلوا بهم المعلومات، كنكومونيكيو بهم مع l'ordinateur. Le clavier et la souris, des périphériques d'entrée. Par contre, l'écran, c'est une périphérique de sortie. كتورينا المعلومات. حنا كندخلوا المعلومات عن طريق لو كلافي et la souris. L'écran, elle montre les informations. انا كتبت من الكلافي باش كنعرفها كنشوفها في l'écran. Donc l'écran كتسمى périphérique de sortie. Le clavier et la souris كيتسموا périphérique d'entrée. Vous avez compris. دابا هذا côté logiciel. حنا عندنا l'ordinateur il n'a pas d'accord donné la main pour prendre les lettres. ما بقاش بغا يكتب لينا. فين داركم باش كنكتبوا حنايا بالكلافي؟ اول حاجه خصني ندير اش غندير؟ جو في فيريفيي لو كونيكتور. شنو هو الكونيكتور؟ هذاك الكابل ديالو مع لونيتي سونترال. هذه اوتوماتيكمون المره الجايه ما نسمعش شي واحد يقول لي ما بغاش يكتب لي الكلافي. الا ما بغاش يكتب لك الكلافي كاينين دو شوز، يا غنشوفوا انا واش شاعر ولا طافي سيرتو بهاد النسبه لهذاك لو شيفر، هذاك لو بافي ديال لي شيفر، لو بافي ديال الارقام. حيت لو بافي ديال الارقام منين كنبغيو نكتبوا به كيعطينا لا مان باش كنبقيو ولا كنشعلوا. دابا بحال هذا
يبان لكم شاعر. دابا الا شي مره بغيتو تكتبوا ما بغاش يكتب لكم الكلافي، لاحظوا ان هنا هي كطفى. الا ما بغاش يكتب لكم قلبوا واش طافيه. الا لقيتوها شاعله وما بغاش يكتب لكم ولا كتكلينونطي شويه قلبوا الكابل واش هو راكب ولا ماشي راكب. داكور. دونك هذا سي تري امبورطون. aussi pour la souris. La souris كذلك الا انت كتكليكي فيها وما كتعطيكش داكور لا مان avant de redémarrer l'ordinateur il faut vérifier ماذا لو كونيكتور. دونك هذا بروبليم ماتيريال. علاش؟ لان الاعلاميات اللي هي لانفورماتيك بارطاجي اون دو بارتي. كاين الهارد وورد والسوفت وورد بلونغلي. هذا راه بارتي هذا تخصص على حسب تخصصني. حنا كناخذوا غير معلومات سطحيه ديال هذا الجانب هذا. غندوزو اللوجيسيال. دونك اللوجيسيال انا منين كنشري لورديناتور اوكان بروبليم بور ترونسبور محمد. بالنسبه لي با بروبليم. دونك فيت نكسبليكي لكم غير هادي باش نمشيو. بالنسبه للوجيسيال اشنو قلنا على اللوجيسيال؟ اللوجيسيال فاش كنشريو لورديناتور اول حاجه كنشريها شنو هي؟ كنشريو لونيتي سونطرال ليكرون لو كلافي لا سوري. ولكن باش نخدمو حنا مع لورديناتور اشنو غيخصنا؟ كيخصنا اللوجيسيال. اول لوجيسيال غنخدمو به شنو هو؟ لا سي با هذاك راه لا ما كانش عقلوا عليها. كاين لو ويندوز. دونك اول حاجه خاصني نانستالي الويندوز سواء عن طريق دي في دي سواء واش كيقول لك شوفي لورديناتور غتشري كيدير لنا غتاخديه ب 4000 درهم واخا ولكن بغيتي مانستالي غتاخديه ب 4200 اولا 4300 بغيتي ما مانستاليش غتاخديه. دونك هو كياخذ عندك واحد 200 درهم ولا 300 درهم تقول لي لا صافي عطيني هاد الدي في دي ديالو انا نمشي للدار ونانستالي راسي اولا عندي دي في دي ديالو غنانستاليه راسي. اذا شنو هو داك الويندوز؟ هو واحد اللوجيسيال ما فيه لا وورد لا اكسل لا والو باش نتفاهموا. هو غير اصلا كيعطينا باش نشوفوا الداخل ديال الاورديناتور. الويندوز هو واحد اللوجيسيال اللي كيعطينا لا مان سولمون بور فوار داكوغ لي كومبوزون ديال لورديناتور. حنا دزنا من الويندوز. دونك هنايا ثاني حاجه انا باغا نكتب الوورد وباغا الاكسل وباغا الباوربوينت خصني نمشي نشري لوفيس. باغي نشري لوفيس كيتسمى ام اس. شنو هي ام اس؟ ام اس داكوغ اوفيس. شنو هي ام اس؟ ام هي مايكروسوفت داكوغ مايكروسوفت اوفيس. شنو هو الاوفيس؟ هو الوورد والاكسل والباوربوينت ولا ملي غادي شي واحد غيجي يقرا يقول لك انا بغيت نلقى هاد البيروتيك بوحدها. شنو هي البيروتيك بوحدها؟ كيقصدوا بها الوورد والاكسل والباوربوينت و لاكسيس. دونك لاكسيس كتكون فيها غير نوسيون دو باز باسكو هو لوجيسيال ديال لا بروغراماسيون. دونك ملي قلنا حنا هذا الوورد اكسل باوربوينت ونوسيون دو باز بور لاكسيس. باغا نخدم فيه الكونطا. انا باغا نخدم لوجيسيال ديال السيال ولا الصاري ولا السيج ولا جو سي با. باش خدامي نتوما الكونطا؟ محمد عندي كونطابل. دونك هنا غنمشي نانستالي فيه غنمشي نشري دي في دي ديال السيال او لا ديال السيج او لا ديال الصاري. كنمشي نشري ثاني وكنانستالي كل لوجيسيال. نرجعوا هنا بالنسبه لينا وقع لنا بروبليم بوغ لوجيسيال سي با ماتيريال. ماشي الكابل محيد ماشي داك مطفئ نو لوجيسيال. اننا باش نكتبو كنكتبو اوليو باش نكتب لا ليتر ام كيعطيني نقطه فاصله كيعطيني بوين فيرغول. Pour d'accord prendre la touche M, le clavier il ne répond pour une touche de point virgule. شنو المشكل في هذا؟ شنو هو لوجيسيال؟ غنخدمو في الويندوز ماشي في الاوفيس. نو لو بروبليم دون الويندوز. عليه نتابعو نشوفو معاك. دونك المشكل كاين عندنا في الويندوز ماشي في الاوفيس. علاش؟ لان اللغه لو كلافي كيكونوا فيه 3 لونغ على حساب حنا بالنسبه لنا المغرب عندنا العربيه راها فوالا غارمون ما كنخدموها على حساب دونك لي دومين ديال لو طرافاي. عندنا الفرنسيه هي المهمه ولكن دي فوا كنقدروا ناخذوا لونغلي. داكوغ كاينين دي سوسيتي اللي عندهم لا سبيسياليتي ولا دي زيكول اللي كيقراو لونغلي بوحدها. دونك دون سو كالا خاصنا ناكتيفيو لونغلي. في هذه الحاله كاين عندنا لي كلافي كيولي عندنا جوج ديال الانواع. كاين عندنا كلافي سميتو كويرتي نظام انجليزي وكاين عندنا كلافي سميتو ازيرتي نظام فرنسي. شنو هي ازيرتي وكويرتي؟ غا في بلاصه لا ليتر ا في الكلافي كتلقاو لا ليتر كي في بلاصه ا كتلقاو كي داكور وفي بلاصه دبليو كتلقاو زد. علاش؟ دابا هذاك الكلافي اللي هو كويرتي كيكون مصايب في ميريكان في ايزا جاي من ميريكان. لي زوطخ دونك فوالا عندهم النظام الفرنسي. الدول اللي عندهم النظام الانجليزي كيصايبوا لي كلافيي كويرتي
والدول اللي عندهم النظام الفرنسي كيصايبوا لي كلافيي ازيرتي. شنو هي كويرتي؟ راه غير بحال هكذا. دونك عندنا تي ملي غتقلبها والاخر ازيرتي ا زد ار تي. دونك غير على حساب الترتيب. جو سي با واش كاين عندنا شي كلافي هنا كويرتي ولا قلبناه هنا كاملين جو كخوا عندنا ازيرتي هنايا تقريبا. شنو هي ازيرتي؟ هي ازيرتي كاملين عندنا تمايا تقريبا ازيرتي. حيت نلقاو واحد كويرتي غنقولوا لكم هذا كلافيي. ولكن حنا راه عندنا لوجيسيال كنقدروا نقلبوه. شنو هي لوجيسيال؟ دابا حنا منين قبيله وقع لنا لو بروبليم دخلنا للويندوز ماشي لوفيس. الويندوز هو اللي فيه اللغه. دخلنا للويندوز اون سوبريمي باش ما يبقاش كاع اللي بقاو لي البروبليم. حنا كنكتبوا غير الفرنسيه والعربيه. سوبريميت لا لونغ ديال الانجليزيه وخلينا في الكلافي فقط الفرنسيه والعربيه اوتوماتيكمون. دونك انا يوقع لي بروبليم كوم سا جو في فيريفيي. فوالا لو بانو دو كونفيغوراسيون. شنو هو لو بانو دو كونفيغوراسيون؟ هو واحد لونغلي اللي سبيسياليزي pour changer les options de l'ordinateur pour supprimer et pour ajouter. Point final. غادي نوقف معكم هنا باش ما نزيدش ندوخكم اكثر. اشاك فوا نحاولوا ناخذوا شي حاجه مي هاد الحوايج هادو سي تري امبورطون. صوروهم الفيديو. انا جو في بارطاجي لا فيديو كوم سا اللي ما عقلش على شي حاجه يحاول يعاود يرجعها باش هاد لي شوز هادو ما يتغلطوش لكم. دونك باغمي هذوك الاجهزه سي فغي لانفورماتيك فيها واحد لونسومبل ولكن راه اوسي فيها حتى لي لوجيسيال. با دو كيسيون؟ شكون عنده شي سؤال؟ دونك سي فون نافي با دو كيسيون بون سواري. على سين بروشين.